زين، انت تعطل حبيبي بعيد راس السنة، عيد المسيح، وانت شيعي وما تعطل يوم الغدير. هاي راد واحد يقول لك بدل عقلك. لا تسكتون عن الظلم حبيبي، هذا ظلم للشيعه، وكل ما نسكت بعد يدمغونا اكثر. هيك باللغة العاميه، ليش نتحمل دائما ضرب؟ انت ابدي رايك يابا. احنا من مثل ما انا ما اقول لك لا تعطل راس السنه، عطل راس السنه، المسيح اخواننا بالعراقيه وبالسلام ان شاء الله، لكن ايضا عطل بشنو؟ بيوم الغدير عيدك، عيد الفطر تعطل لانه مو تابع للشيعه فقط، بس عيد الغدير ما تعطل لانه تابع للشيعه فقط. هذا ظلم. شوين يقولون حرية وديمقراطيه وتساوي بين الاديان؟ لا، دير بالكم تتصوروا انه في يوم من الايام امريكا تدافع عن الشيعة، بل هي اتت لاذيه الشيعة وظلم الشيعة. ولا ليش عراق وافغانستان وايران وكذا كذا اللي بيها شيعه ما تروح على مصر، ما تروح على تونس، ما تروح على المغرب، ما تروح على الصين والهند والكذا؟ خب هم بيها مسلمين. لا، تجي هنا اللي هو تمركز الشيعه، وبالخصوص العراق لانه عاصمة الامام المهدي عجل الله فرجه.